طبعا اكو فيديو تخييم شتوي، الشي كلش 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 جديد وكلش راقي. الفيديو جاي منتج بيه، ان شاء الله ينزل واكيد راح يعجبكم. تحياتي لكم واتمنى لكم يوم جميل. واحنا بردت عندنا الدنيا، اي والله باردة حيل. يلا روحي روحي. طبعا قلت روحي روحي على بنيه شيتت قدامها بسكيت، فوقفت لها، قلت خلي تروح، لا تروح تشيت قدامي، هي الاولوية الي. بس وقفت انطيتها الاولوية. كريم بكل شيء كريم، لا عبالكم حتى بالشارع. تحياتي لكم حبايب قلبي. وشوفوا هاي الورقة ايش قد حلوة، هاي واقفة هنا. مساء الخير. طبعا من افوت منا احب اصور هذا البيت، كلش حلو، وبالاخص بالغروب شلون اللي وراه الغيوم والجو صاير حلو. طبعا رايحين للدكتور مال عائله، دكتور بهذا الفرع. لا عندنا مريضه واحنا نراجع بدربنا، ما عندنا شيء، ودكتور بلوشي فنمر عليه. مساء الخير. طبعا من افوت منا احب اصور هذا البيت، كلش حلو، وبالاخص بالغروب شلون اللي وراه الغيوم والجو صاير حلو. طبعا رايحين للدكتور مال عائله، دكتور بهذا الفرع. لا عندنا مريضه واحنا نراجع بدربنا، ما عندنا شيء، ودكتور بلوشي فنمر عليه. صباح الخير، صباح الورد، صباح الضباب. اول واحد احكي وياه اليوم هو انتم. بعد حتى صوتي مطبق، هسه قعدت من النوم. هاي المخبله قاعد جاي تتريق. شلون صارت صحتك؟ زين زين، انا دائما فيني. عاشت ايدك. يلا فتح لنا الشباك شوي، هذا ملظوم لظم. على يا البارحة. الله، الاوراق صفر ما شاء الله. اتمنى لكم يوم جميل حبايب قلبي. اي حطوا لنا like، كلام حاطين like. شكو قابل هو؟ انا احب يحطوا لنا like. يابا حطوا لها like، حطوا حطوا لها. لنا like واشتركوا بالقناة. هاي شنو النور؟ تعال لازم بعد. صباح الخير، صباح الورد، صباح التفاؤل. شوية اتمشى بالحديقة. هاي شنو؟ وذاك الدبدوب، نروح نشوفه شنو هذا. حاطين للأطفال، اللي يريد ياخذه ياخذه. السلام عليكم، شلونك يا عيوني؟ شلون صحتك؟ أحوالك؟ قاعد عدل. حلو، اللي يريده ياخذ. طبعا ذني حاويات مال زبالة ببطنهن جوا القاع، تشوفوهن. اللي يجي من هنايا عنده كارت يفتحه ويخلي تكرمون زبالة. انا عندي الكارت مالتها. شوفوا هاي الحديقة هنا ايش قد حلوة ويا الضباب، ما شاء الله. شلون حلوة الأوراق. راحة نفسية والله، راحة نفسية. طبعا يعجبني هناك اروح جوا ذيك الاشجار، يم ذيك المصطبة هناك، مكان كلش حلو. بس الثيل كله مي، وانا لابس هذا الحذاء هذا يتنقع والجو بارد. يلا بس منا شوي النفسية هم ترتاح. هناك طبق السيارتي ذيك الحمراء. اموت على هاي الاجواء، روحي بيها. بس ولا ابد وصلت يم المصطبة هاي، وشوفوا هنا الورق شلون لونه، لونه جوزي ما شاء الله. كل شجرة بالخريف او بالشتاء يتغير لونها، الاوراق مالتها. طبعا نهاية الخريف. ما شاء الله. شوفوا هاي شجرة مثلها، سبحان الخالق. هاي شقد عمرها الشجرة؟ هاي عمرها شقد يعني؟ 75 80 سنة.